كوكو لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. فكنتوا بزاف اللي كانوا سولوني على لوطيل لونجا فيلاج اللي انا فيه دابا، اللي جا في ايمي ودار. ايمي ودار جات في لي ريجون ديال اكادير، دونك كاين اكادير تغازوت ايمي ودار. فانا غنحاول انني نبارطاجي معكم لي ديتاي ديال لي ديتاي، غتشوفوا كلشي، لا كويزينه شنو فيها، لي شامبر، لا بيسين وكلشي. خليكم معايا في هذا الفيديو. كيف كتشوفوا انايا بديت بالطريق، يلا وصلنا لاكادير. ديما فين كتشوفوا الله الوطن الملك كتعرفوا بانكم دخلتوا للمدينه. فاحنا شدينا الطريق في الصباح بكري مع ديك الخمسة هكاك، الخمسة ونص، مشينا بشويه. الطريق كانت خاليه، ما كاينينش الناس بزاف اللي مسافرين. انا غادي نحاول نبارطاجي معكم الطريق كيفاش دايره باش تشوفوا واش الدنيا عامره ولا ما عامراش. وكيف كتشوفوا كما قلت لكم ايمي ودار جات في الخرجه ديال اكادير، دونك بعيده على اكادير شويه. دونك غادي تفوتوا اكادير تمشيو لتغازوت وتفوتوا تغازوت غادي تلقاو ايمي ودار. هنا وصلنا لاكوي ديال لوتيل لونجا فيلاج. هو راه لوتيل ولكن كيتكون من دي زابارتمون، دي سويت اي دي بانغالو على حساب نتوما شنو بغيتو. كاينين دي زابارتمون ستاندار بور 4 بيرسون بلوس انفون، كاينين دي زابارتمون سوبيريور اللي كيشوفوا على لا بيسين. وهنا غادي نبارطاجي معكم لو منيو كيف كتشوفوا. لي بري راه هما ريزونابل. كاين الاثمنه مثلا هنايا عندكم الاختيار، تختاروا لي زومليت سوا بالكروفيت سوا دانت فيمي على حسب نتوما شنو بغيتو. كاين دي بواسون مثلا مشروبات، كاين الفطور على حسب الفطور اللي نتوما بغيتو. كاين كيتراوح بين 25 45. دونك هنايا كيف ما غادي نوريكم دابا لي بري ديال اكوا بارك. الا كنتو من اصحاب لوطيل عندكم البري بين 90 درهم 70 درهم. وهنايا الفطور بلدي ولا تراديسيونيل ولا كيما بغيتو. وهنايا كاين لي بري ديال لي زابارت، كيما قلت لكم ابارتمون 440 ولا ابارتمون سوبيريور 800 درهم ولا سويت في سور مير 900 درهم على حسب نتوما شنو بغيتو. هنا السيد غادي يدينا باش يورينا لابارتمون فين جات، حيت تبارك الله هاد لونجا فيلاج راه ما سموه فيلاج حتى فيلاج، راه مدينه عامر بلي زابارتمون. يعني ما يمكنش تمشي لابارتمون ديالك بوحدك، خاص ضروري يوصلك ليها. وبالنسبه لي بيسين ما كاينش غير بيسين واحد اللي كيعوموا فيه هاد الناس كاملين، راه كل جروب كاين بيسين. وقيلا الا ما خفت نكذب شي 6 ديال لي بيسين كاينين، 6 بيسينات كل جروب والبيسين ديالو. فاحنا غادي بينا كيف ما كتشوفوا راه فيلاج كبير ونقي، كاين سيكوريتي، كاين لي فام ميناج داكشي نقي كلشي. هنا كاينين غير لي سويت هنا ملي غادي يدينا غادي يعطينا السوارت ديالنا وغادي يعلق لينا واحد لي بغاسلي ديال بلاستيك باش كيعرفوا بانكم نتوما من الناس ديال هاد لو جروب هذا. فهنايا احنا وصلنا وهنا غادي نوريكم لابارتمون كيف دايره لا في اللي فيها في سور بيسين. هنا وصلنا بالعشيه، دونك هنا الدنيا كالم، كتكون لانيماسيون، كيكونوا طالقين موسيقى الويكاند، فهمتوا؟ فوالا لا في من الاحسن تاخذوا في سور بيسين باش هكا حسن، حيت كاينين دي زابارتمون اللي ما كيشوفوا في والو، كيشوفوا غير في الجبال، كيشوفوا غير في هذا. فمن الاحسن تاخذوا لا في سور بيسين كيف كتشوفوا. انا غنعاودها لكم. فوالا سي تري جولي، سي كالم. وهنايا غادي نبارطاجي معكم الدخله ديال لابارتمون. ها هي الدخله كتشوفوا هنا تما دايرين صاله مونجي فيها الكراسه عاليين. هنا كاين التلفزيون. وهنا غادي نوريكم الدخله ديال لي شامبر. دونك هنايا كاين لي صال دو بان، كاين الدوش وكاين الطواليت حاشاكم. وهنايا كاين لا كويزين، شوف شنو حاطين لينا، البراد و ديال الكافي. هنا فين تنشري حوايجات
واحد الثلاجة صغيرة. وهنا كاين واحد التراس كيشوف البيسين لا كويزين. نوريكم شنو كاين في المجوره بوغ افوار اون ايدي. هانتوما كاين الماء، فراش الماء. نقدروا نديرين داكشي بحال في القبر على حسب لو نومبر دو بيرسون اللي غادي يكونوا في لابارتمون. هنا غتلقاو الجبابن، الطباصل حتى هما دايرين 6 6 6. هنا غادي تلقاو لي طاس دو كافي، وهنا الكيسان ديال المناضه. هنايا غادي تلقاو كاسرونات، مقالي، صفايه. هادشي اللي كاين في لابارتمون. انا جا في اكسبري نصورها لكم باش تعرفوا شنو اللي يكون خاصكم مثلا. فوالا هنايا البوبيل والشطابه. دونك كيف كتشوفوا هذه كانت لا كويزين. دونك الا كنتو محتاجين شي حاجه اخرى جيبوها معاكم. هنا لي شامبر، فوالا دي شامبر نقيين. دوك لي كومونتير اللي كتلقاو في لو سيت مثلا ملي بغيت نريزيرفي لقيت دي كومونتير خايبين، ما كاينش داكشي، بالعكس الدنيا نقيه زوينه. بيسين ما عامرش بزاف بحال لي بيسين اللي كيكونوا في لي زوطيل اخرين كيكونوا مدكسين ما كتلقاش فين تعوم. بالعكس كاين ما عامرش بزاف. هنا كيف كتشوفوا هذا هو لو لي ديال لا شامبر الاولى، فوالا. وفيه لا في سور بيسين. ماشي كلهم فيهم في سور بيسين، على حسب نتي اشنو مغيزيرفي. حنا واخدين دابا ابارتمون سوبيريور 800 درهم لا نوي. فيها 6 بيرسون، حنا 4 بيرسون بلس انف. وهنا داير لكم واحد الخزنه فين ديروا لك الذهوباتكم ولا شي حاجه عندكم. فوالا لا شامبر الثانيه بوغ انفون فيها دو شامبر وحده. وحنا الا كنتو 4 بيرسون ادولت راه غتلاصقوا ليش هادو غتلاصقوهم باش يبقى لو لي كبير. هنا على اليمين كاينين لي صال دو بان، هذه فيها الدوش والاخرى فيها الطواليت. لا كوزين اي فوالا كانت هذه لابارتمون. وهنايا مع ديك 12 جوج كيكون البيسين شويه عامر، وفي العشيه كيخوا بهذه الطريقه هذه كما وريتكم. كيكون كالم، كيكون الناس جالسين تحت وداكشي. فوالا انا صورت لكم الصباح وصورت لكم العشيه، ومازال غادي نصور لكم الصباح باش تشوفوا كيفاش كيكون. راه ما عامرش بزاف بزاف وسي ترونكيل وسي كالم. وانا كنصح به لي فامي، فهمتو؟ الا كانوا دي جون باغين لامبيونس، باغين الزدحه، باغين زعما يعيشوا لامبيونس ديالهم لا جونيس ديالهم، فالوتيل سي بور لي فامي. كاينين الناس بوليداتهم كيعوموا داكشي، سي با بور زعما لانيماسيون لامبيونس وداكشي. فها هو دابا كيف ما كتشوفوا لوتيل في الصباح كيف داير لا بيسين. فوالا هنا كاينين دايرين لي ريلاكس بلي باراسول. هنايا نتوما كيف كتشوفوا راه خاوي فيه كلكو بيرسون اللي كيعوم. هذه الريجيون إميواتار جات في الجبال الفوق، يعني ان بتي فيلاج اللي فيه زوين. هي المريصه يعني كتمشي كتاخذ الحوت رخيص، الثمن رخيص بزاف بزاف. غادي نحاول نبارطاجي معكم التصويره ديال الحوت. خدينا ان بلا اللي عامر ما تقامش علينا، شي 100 درهم ماكسيموم كلينا فيها تشبعنا. هذا بحر ايموران، فوالا شوفوا كنقي. هنا غادي الهبطه ديال مارينا ديال اكادير. فوالا هذه مارينا اكادير. غادي نبارطاجي معكم التمارين من الداخل ملي غادي نوصلوا ليها ان شاء الله. غادي تشوفوا لا كورنيش ديال اكادير دابا شويه في الليل. هانتوما موالفه كتكون عامره مدكسه. هنايا كيكونوا صحاب الناس اللي كيبيعوا هذوك اللي كيديروا لي فواتور بور لي زونفون وداكشي. فهنايا كيف كتشوفوا خاويه كالم، الناس محترمين، مسافه امان، الناس دايرين لي بافيت.
فوالا هذه واحد الكافي بانوراميك كنا جلسنا فيها في اونفاس مع البحر، زوينه فيها واحد المنظر زوين على البحر. فوالا هذه الدخله ديالها، وهنا فين كتشوف غنوريكم ميم لو بري ديال لي بواسون ديال المناضات وديال المشروبات عندهم. هنايا شفتوا كيفاش لا كورنيش خاويه، مي فريمون خاويه، مش بحال العوائد ديالها كيف كتكون. وهنا غادي تشوفوا معايا لو منيو ديال تيراس بانوراميك. كيف كتشوفوا الاثمنه بين 18 درهم حتى 30 درهم ماكسيموم. فوالا باناشي ديال 30 درهم و لي زوطر بواسون 18. هنا غادي للمارينا. انا بعض المرات جا في اكسبري انني نبارطاجي معكم غير لي زوندوا اللي ما فيهمش الناس بزاف، حيت ما كنبغيش نصور الناس. فوالا كنصور لكم غير الجوايه اللي كتكون خاويه بزاف. فوالا هادي واحد الكافي فيها بلاج بريفي. وهنا وصلنا لمارينا. مارينا شويه عامره فيها الناس. هذه كانت مارينا. غادي تشوفوا معايا بالليل كيفاش غادي تكون المنظر. فوالا نتوما غادي تشوفوا دابا شي راه عامره مارينا بارابور لا كورنيش اللي وريتكم قبيله. اي فوالا باش ما نطولش عليكم، انا كنت باغا نبارطاجي معكم غير لوطيل، مي قلت او ميم طون نزيد فيه شنو كاين كي دايره الاجواء وداكشي. فهذه كانت الاجواء كيف كتشوفوا كلشي داير لابافيت، كلشي محترمين مسافه الامان وداكشي. الحمد لله اكادير الدنيا فيها ترونكيل ومسموحه للسفر، خاص غير لوطوريزاسيون ديال الديبلاسمون تاخدوها من عند البشويه. هنا كان لوطيل بالليل. نرجعوا للوطيل ديالنا، نعاود نوريكم لونجا فيلاج بالليل. زعما لا بغيتي فريمون ديري داك لو فيد وتخوي راسك، ما عليك غير تجي لإنيواتر ولا تغازوت. الدنيا نقيه في ايام الحجر الصحي. وبالنسبه للوتوريزاسيون راه خاصكم تدومونديوها من عند الباشا، خاصها تكون عندكم ريزيرفاسيون كي دات بيان افون قبل من لو 26 جويي، قبل من 26 في شهر 7 تكون عندكم ريزيرفاسيون ديالكم، تمشيو للباشا تاخذوا لوتوريزاسيون وتقبضوا الطريق ترونكيلمون. والطريق راه خاويه والدنيا راه ترونكيل كالم وبالصحه والراحه.